السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونوا بصحة وخير وعافية إن شاء الله. يا شباب، اليوم لدينا شجرة الكرة تخصم ذهب. نروح نفعل البريك ونشتري شجرة أو أي شيء، يعني تكون ثواني ويفتح لي ال breakpoint. فتح لي ال break. Edit request AMF نابت كيويو data. نروح على كود شجرة، نجعله كود شجرة الكروم 1045. نرفع ال break ونضغط execute. نروح نعمل refresh للمزرعة. ثواني وبيفتح لي ثواني ويرجع الواحد.